وفطرهم باها بهم ملائكته فقال يا ملائكتي ما جزاء أجير وفى عمله قالوا ربنا جزاؤه أن يوفى أجره قال ملائكتي عبيدي وإمائي قضوا فريضتي عليهم ثم خرجوا يعجون إلى الدعاء وعزتي وجلالي وكرمي وعلوي وارتفاع مكاني لأجيبنهم فيقول ارجعوا قد غفرت لكم وبدلت سيئاتكم حسنات قال فيرجعون مغفورا لهم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وهذا الذي ذكر في ذلك اليوم كان فضله وأما أحكامه من صدقة الفطر والصلاة والخطبة قد كتبناها في الخطبة التي قبله. نعم بقيت المسألتان فنذكرهما الآن. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الأول قال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. الثانية كان النبي صلى الله عليه وسلم يكبر بين أضعاف الخطبة يكسر التكبير في خطبة العيدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله في السر والعلن وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الجمع والجماعة ووطنوا أنفسكم على السمع والطاعة. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه ثم ثنى بملائكة قدسه ثم ثلث بالمؤمنين من بلية جنه وإنسه فقال ولم يزل قائلا كريما تشريفا لقدر حبيبه وتبجيلا وتعظيما. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وقال عليه الصلاة والسلام وهو في قبره حي البخيل من ذكرت عنده ولم يصل علي. وقال عليه الصلاة والسلام وكفى به ابتهاجا وفخرا من صلى علي واحدة صلى الله عليه 10. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. اللهم فصل وسلم وبارك على أحب خلقك إليك
وأكرمهم لديك سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتابعيه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وارض اللهم عن صديق نبيك وصديقه وأنيسه في الغار ورفيقه من قال في حقه سيد من جاء منك بالنهي والأمر لو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت أبا بكر. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وارض اللهم عن الناطق بالصدق والصواب الفارق بين الحق والباطل الأواه الأواب من قال في حقه سيد الجن والبشر لو كان بعدي نبي لكان عمر. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وارض اللهم عن كامل الحياء والإيمان محيي الليالي قياما وتلاوة ودراسة وجمعا للقرآن من قال في حقه أكمل الخلائق وسيد ولد عدنان لكل نبي رفيق في الجنة ورفيقي فيها عثمان بن عفان. وارض اللهم عن مركز الولاية والقضاء باب مدينة العلم والسخاء ليث بني غالب إمام المشارق والمغارب من قال في حقه النبي الأواه من كنت مولاه فعلي مولاه. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وارض اللهم عن السيدين الشهيدين القمرين المنيرين ريحانتي سيد الكونين من قال في حقهما منير فضاء الدارين سيدا شباب أهل الجنة الحسن والحسين. وارض اللهم عن أمهما البتول الزهراء وضعة جسد النبي عليه الصلاة والسلام العزيزة الغراء من قال في حقها منقذ الخلائق عن النار الحاطمة سيدة نساء أهل الجنة فاطمة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وارض اللهم عن عمي نبيك المخصوصين بالكمالات بين الناس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وارض اللهم عن الستة الباقية من العشرة المبشرة بالجنة الكرام وعن سائر البدريين وأصحاب بيعة رضوان الليوس العظام وعن سائر الأنصار والمهاجرين من الصحابة والتابعين وأتباعهم وتابعيهم أجمعين إلى يوم القيامة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم لا تجعل لأحد منهم في عنقنا ظلامة ونجنا بحبهم عن أهوال يوم القيامة واجعلهم شفعاء لنا ومشفعين بين يديك يوم المحشر. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم يا من أمره بين الكاف والنون ومن إذا أراد شيئا قال له كن فيكون نتوسل إليك بجاه نبيك الأمين المامون أن تنصر الإسلام والمسلمين وتنجز وعدا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ووفق ولاة الإسلام وسلاطينهم لما تحبه وترضاه وأعصمهم عن الضلال والغي والميل إلى الشيطان وما يهوى. الله
وانصر من نصر الإسلام والمسلمين واجعلنا منهم. اللهم انصر من نصر الإسلام والمسلمين واجعلنا منهم، واخذل من خذل الإسلام والمسلمين ولا تجعلنا معهم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب للدعوات يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر. Amin.